السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله راني راح نمد لكم وصفة وأكلة. الأكلة تاعنا هي الرز والوصفة هي وصفة السعال. اذا تابعوا ان شاء الله في وسط هذا الفيديو تكون كاينة الوصفة ان شاء الله. شوفوا، اول حاجة نجيبوا العبر تاع الرز، ما نقول لكم لا كاس ولا كذا، المهم يكون عندي عبر واحد. نجيب الماء، ندير 2 عبار، نخليه يدفى، واللي عندها هذاك اللي تسخن فيها الماء تسخن من بعد تعبر 2 كيسان. نديرو يسخن ماشي يغلي، خاطر كون يغلي تنقص الكميه تاع الماء. شوفوا، اول حاجه اننا نغسلوه ونديروه يتشمخ. هادو الشناوه يديروا للرز تاعهم هكا، يشمخوه بالساعات كيما حنا نشمخو الحميصه. شوفوا واش نجيبو البصله، وهذا البصله كي كنت في وقت الوباء، هذا الراس تاع البصله كنت كي نقطعها هكا نشمه، نحس باللي الرائحه تاعها سرحت لي الشم تاعي. اذا ما راحتليش حاسه الشم، راحت لي يوم وعاودت ولات. شوفوا، حتى هذه رقائق البصل هذه ما نرميهاش، هذه قادره ديروا بها الوصفه تاع الحمل اللي وريتها لكم. وراهم بزاف جربوها وخرجت عليهم. شوفوا، ما نديش البصله كامل، ندي البصله ندي جزء نسحقه، وندي الجزء الاكبر نطيب به. ودائما للبنات نديرو هكا ماعون كيما هكا، كيما ديك الحمراء نديرو فيه القشور، يعني ماذا بينا نعلمو بنياتنا. شوفوا، اول حاجه نجيب قاروره، ما نديرش بلاستيكيه، ندير قاروره زجاجيه. نقطع البصل ولا نسكرفجو كيما تحبي انتي ورايك. انا راح نقطعه. يعني كي نكمل البصل نزيد له ملعقه سكر ونغلق عليه باحكام، ونخلي القاروره في المطبخ في الليل ان شاء الله نستعمله مليح بزاف بزاف بزاف، ينحي لك السموم من الجسم، كما انه يقضي على السعال. كاين بزاف اللي جربوه وخرجت لهم الوصفه. في عوض اللي تروحي تشري سيرو ديري البصل. شوفي اختي، والبصل عنده استعمالات عديده. من بعد ان شاء الله اشكفوا نديرو وصفه باذن الله واحد احد. طبعا اذا عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا باللايك، يعني فضلا لا امرا. هاي ليكم، ندير ملعقه ولا 2. يعني الماء راح يخرج من الوسط الاقل تركيز الى الوسط الاكثر تركيز. ما اسم هذه الظاهره؟ هي العلميين هنا يجاوبوني. نحط هذه الوصفه جانبا. ماذا بيا الام كي تنوضي مع الصباح ديري هذه الوصفه، حطيها هكذا وخليها، لانه كل ما بقات مده طويله كل ما راح تحصلي على نتيجه. شوفوا، نجيبوا الخضر، ماذا بيا حتى في وقت الجلبانه نديروا الجلبانه. دركا نديروا الخضر الموجوده عندي، مثلا عندي هنايا البسباس كما يسموه المشارقة، الشومر. ندير حبة نقسمها الى قطع صغيرة جدا. وكما نقول لكم في كل مرة، نعلموا الاولاد تاعنا ياكلوا الخضر، ما ياكلوش لي فريت فقط. نجيب الجزر الذي يقوي النظر. ونعطي نصيحة للاخوات اللي يديروا عصير البرتقال، نقول لك باللي ماذا بيك حبة البرتقال اعطيها للطفل ياكلها ناتشورال هكذاك، ولا حتى لك انت، حتى للكبار. علاش؟ لان الالياف الموجوده في الفواكه راهي رايحه تساعد على القضاء على الامساك. على ذاك الطبيب يقول لك كل فاكهه صباحا باش تمشي كرشك. حنا نروحو نديروها عصير، يعني تنتكل هكذاك احسن، تنتكل كيما خلقها ربي.
نجيبو الثوم، طبعا كذلك الثوم عنده فائدة عظيمة كما يسموها الأخصائيين تاع الأعشاب، يقولوا له البينيسيلين الطبيعي. هذا ثاني الثوم يستعملوه في وصفة للقضاء على الدود، ديدان البطن. شوفوا ندير 3 سنينات، ونديرو ثاني حتى في السلطة. وشنو واحد كي يكون راح يصلي يغسل فمه مليح، يبروس يسنيه، يدير قرنفل في فمه، وبذلك تذهب الرائحة الكريهة. هاي لي كنقطع هذاك البصل كما راكم تشوفوا، كما يقولوا الناس بكري القدرة بلا بصل كما المرأة بلا عقل، لازم البصل. حنا بيان نديرو مناصفة بين البصل والثوم. شوفوا نديرو كمية مليحة تاع زيت، لأن الرز يشرب الزيت. ندير البصل، واش نديرو ثاني؟ نديرو اللحم المفروم اللي هو تاع الديك الرومي، وندير الملح والتوابل حسب الذوق. وندير طبعا الحار ثاني مليح، انا نفضل هذا الحار احسن من الهريسه. ونجيب الثوم، قطعت الجزر والبسباس، ونجيب الثوم نسكرفج هذوك السنينات، يعني راح يخرج لك رز على حبه على اصوله. ما ديريهش كي شغل كومبارازار، ديري بمقادير مضبوطه. هاي ليكم بعد ما تقللي البصل مع اللحم، هذاك اللحم مفروم ولا لحم ولا كل واحد واش يقدر يدير. نخلط مليح، نزيد له طماطم مصفرة، ونخليه يتقلى. ونخلط طبعا بالملعقة الخشبية كما راكم تشوفوا في الصورة. نزيد ندير حميصة ثانيت، وحميصة تجي طيبة. درت هنايا توابل الشاورما، الخطرة عند ملققر الصوت، توابل العدس، توابل اللوبيا، توابل الشاورما. هذا غسلته مليح الرز ودرته في الكسكاس قطر، ودوكا نديرو يتقلى. هاوليكم حنا في الدار يحبوه بزاف هذا الرز. بعد ما يتقلى مليح نمرقو بزوج عبار تاع ما، عبار تاع رز، زوج عبار تاع ما، ونغلق عليه ونخليها تصفر. يقول لك الراجل صاري له كي الطاجين، النار تحته هو ما يدير والو، المراه صاري لها كي الصفاره، غير كيف ما يبس كي الفوطه، غير كيف ما يديروا لها اللي تصفر. شوفوا خليتها صفرت 10 دقائق، ومن بعد خليتها مغلوقه، ما حليتهاش الا بعد مرور 20 دقيقه. هاوليكم جا روز على حبه. هاوليكم اخواتي الرز، خليته قلت لكم خليته 20 دقيقه باش حليت عليه. هاي لكم النتيجه قدام عينيكم. بعد مرور تقريبا ساعتين نفتحوا العلبه تاعنا. شوفوا هاوليا سيرو بالهناء والشفاء. وشنو موراه ما نشربوا حتى حاجه، يعني ما نشربش الماء موراه، شربوه هو اخر حاجه تدخل للمعده تاع الانسان. راح ان شاء الله تكون لكم نتيجه فعاله وتقولي وداعا للادويه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.